نحن في فصل الشتاء خيام مشقشقة، ما في عنا خيام، طفل بدنا نطالعه على التواليت عم نملى وحل.